التليفون ديالك حمقك، تيتقال لك بزاف، ما خليتي ما درتي، فورماتيتي، مسحتي التصاور، مسحتي الفيديوهات، تتحس بالتليفون انه ثقيل. اليوم غادي نوريكم واحد الخاصية ربما بزاف ديال الناس ما عارفينهاش، اللي غادي تخلي التليفون ديالك يولي يبان لك سريع. بكل بساطة في اي تليفون غنجيو نقلبوا على ال paramètres، تندخلوا لهم بحال ما هكا، ثم تنجيو لاخر خيار اللي هو حول الهاتف. راه من طبيعة الحال كاع التليفونات فيهم هذه القضية هذه، تندخلوا لها بحال ما هكا، ثم تنجيو لمعلومات النظام، هي هذه، تندخلوا لها بحال ما هكا، وراها تنهبطوا build number، تنبقاو نبركوا عليها، تنبقاو باركين بحال ما هكا، تطلع لينا هنا انه تم تفعيل وضع المطور. هنا غادي نخرجوا نرجعوا بحال ما هكا، وغادي يبان عندنا واحد الخيار جديد اللي هو خيار المطور، اللي غندخلوا ليه بهذا الشكل هذا. تفرج معايا دابا شنو غيوقع. غنزيدو نهبطوا نهبطوا نهبطوا، تيبانوا لينا واحد 3 ديال الميزات وغادي نبدلوا فيهم، والتليفون ديالنا ثق بيا غادي يولي يبان سريع على الاول. هي هذه الاخوان، هاد l'animation هذه الاولى والثانية والثالثة غتاكتيفيهم كاملين، غتجي تحيدها من الواحد لهاد 5 X هذه، donc بحال ما هكا غتحولهم كاملين ل 5 X بهاد الشكل هذا، وثق بيا التليفون ديالك غادي يبان لك انه سريع على المرة الاولى من طبيعة الحال. شوف معايا، شوف التليفون الاخوان ولا سريع على المرة الاولى. هكا الاخوان اللي درناه هو انه زدنا في l'animation ديال التليفون ديالنا، فبالتالي التنقل ما بين التطبيقات غيولي يبان لنا التليفون ديالنا سريع. هذه المثال هذا راه درناه في التليفون ديال سامسونج، وهذه القضية راه تتنفع في جميع التليفونات ديال الاندرويد كما كانت، تبع فقط نفس الخطوات بنفس الاسماء تقريبا، وهكا غادي تفعل هذه الميزة هذه في التليفون ديالك.